أنا الصراحة مش أول مرة أجي المدرسة هنا، أو كنت فاكر إن هي مش أول مرة ليا إن أنا أجي. جيت قبل كده في 2008 كنا بنصور فيلم، أنا كنت شغال فيه مساعد مخرج اسمه دادا دودي بتاع ياسمين عبد العزيز لو عارفينه. بس لما جيت قالوا لي إن ده كان بيلدينج تاني وإن ده بيلدينج جديد. المهم كنت عايز أحكي لكم النهارده عن اكسبيرينس شخصية جدا بالنسبة لي. حاجة أنا من أول يوم اشتغلت فيه في شغلانتي اللي هي مهنة الإخراج، كنت بقابل 3 أنواع من المشاكل. لأن أنا شغال في نفس المهنة اللي أبويا شغالها وجدي كمان كان شغالها. مش عارف الأجيال الصغيرة اللي هنا ممكن تبقى فاميليير بصلاح أبو سيف ولا لأ، بس هو كان المفروض إنه واحد من أهم المخرجين في تاريخ السينما المصرية يعني. فالمهم كنت دايما طول الوقت كنت بقابل نوع من الناس كانوا بيبقوا شايفين ان انا ما استحقش ان انا ابقى في المكان ده، او كانوا شايفين ان انا داخل بواسطه مثلا او كده. حتى لما ايام ما كنت بدرس في المعهد كنت كان الناس بيبصوا لي ان انا مثلا حد موصي عليا عشان ادخل المعهد وكده، لان دخول المعهد السينما كان حاجه مش سهله يعني. مع ان انا على اول مره قدمت في المعهد، اول سنه قدمت فيها ما اتقبلتش اصلا، فمش فاهم واسطة ايه اللي بيتكلموا عليها. تاني نوع من الناس كانوا العكس بقى تماما، كانوا بيبقوا شايفين ان انا طالما جاي من عيلة فنية وابويا شغال مخرج وجدي كان شغال مخرج، فانا كده المفروض ان انا عارف كل حاجة عن الشغلانة، ان انا ما ينفعش ان انا في حاجة مش عارفها. اجي اسال سؤال مثلا لسه مساعد صغير او وانا طالب بسال بتعلم زي اي حد، تلاقي حد يقول لك عيب اما تسال السؤال ده، طب خلي حد غيرك يسال السؤال ده. ليه عيب اسال السؤال ده؟ طب انا هتعلم ازاي؟ يعني ما ثالث نوع من الضغوطات او التشالنجز اللي كانت بتقابلني كان التشالنج اللي هو عند اي بني ادم، ان هو حد عنده تارجت معين او جول معين حاطه لنفسه وبيسعى ان هو يوصل له. وانا في حالتي دي كان الاخراج، ان انا كنت حاطط لنفسي تارجت او حلم ان انا كنت نفسي ان انا ابقى مخرج. فالتشالنجز دي كانت بتخليني طول الوقت محطوط في موقف ان انا لازم اثبت للناس ولنفسي ان انا استحق ان انا ابقى في المكان ده، مش عشان انا ابن فلان ولا علشان حاجه، انا استحق ابقى فيه علشان انا احسن واحد هيعمل الشغلانه دي. ومن النوع الاخر كان لازم اثبت او ارتقي لمستوى التوقعات اللي الناس اللي شايفين ان انا طالما جاي من عيله فنيه يبقى خلاص ده فاهم كل حاجه، كان لازم ارتقي لمستوى التوقعات بتاعهم. ودي كانت حاجه طبعا مش سهله على مدار 14 سنه 15 سنه ككارير يعني. الموضوع كان عامل لي مشكله في ان انا طول الوقت كنت يعني مع الوقت بدات ان انا ارفض الايدنتيتي دي، او ارفض ان انا ابقى ابن فلان. مش عايز حد يجي يعرفني على حد يقول لي انت مش عارف ده ابن مين، انت مش عارف ده جده مين. طب انا فين؟ انا مين؟ انا الدراسه والشغل اللي انا اشتغلتهم دول راحوا فين؟ اللي هو نفس موضوع لن اعيش في جلباب ابي، بس انا كنت لن اعيش في جلباب ابي ولن اعيش في جلباب جدي، فانا كان عندي المجهود مضاعف. وطول الوقت بحاول وبحلم ان انا يبقى ليا اسم مستقل بذاته ملوش علاقه باسم العيله، ابقى انا اللي عامله بايدي يعني. اشتغلت من اول صبي في مخزن معدات تصوير، حمل عربيات نقل.
في سبيل ان انا افهم استخدام كل مسمار بنستخدمه في المعدات. اشتغلت، خدت كورسز واشتغلت مونتاج، اشتغلت في الجرافيكس، اشتغلت في الانتاج، فتحت شركة انا وصحابي لتأجير معدات التصوير والكاميرات. اشتغلت مساعد مخرج من اسفل السلم خالص، اللي هو بدأت من اول ما كنت كلاكيت، اللي هو اللي بيقف قدام الكاميرا وبيخبط الخشبة ده، وبدأت أترقى لمساعد ثالث، مساعد تاني، مساعد أول. والحمد لله مع الوقت والمثابرة والمجهود بدأ واحدة واحدة يبقى ليا سمعة في السوق، وبقى يتعرف إن ده مصطفى ده شاطر، ده هارد وركر، ده بيعرف يشتغل تحت ضغوطات، ده يقدر يقوم بأي أوردر مهما كانت صعوبته. أستاذة لميا طبعا تشهد على الكلام ده. لحد ما جه اليوم اللي أنا بقيت فيه مخرج. ودي كانت خطوة بالنسبة لي في حياتي كانت مهمة جدا، لأن دي حاجة أنا كنت بسعى للوصول ليها من زمان. وقفت مع نفسي وسألت، وانا ليه شايف طول الوقت ان الموضوع الاسم ده لود على كتافي؟ ليه حاسس طول الوقت ان انا بتقارن او ان انا بتسابق؟ يعني ليه شايفه ان هو حاجه نيجاتيف؟ ليه حاجه نفسي اغيرها؟ طيب هو انا لو ما كنتش عندي المسؤوليه بتاعت الاسم ده انا كنت هوصل للي انا وصلت له؟ فاكتشفت ان هو كان في جانب بوزيتيف انا الوحيد اللي ما كنتش شايفه، ان انا ان الاسم ده كان هو الموتيفيشن الاساسي على طول مدار كاريري. كان هو الموتيفيشن الاساسي اللي بيحركني، كان هو اللي بيخليني طول الوقت ان انا لازم ابوش نفسي هاردر، ويل تو جو ذا اكسترا مايل، اشتغل على نفسي واطورها اكتر علشان اثبت لنفسي او اثبت للناس اللي حواليا اللي هم صنفوني على ان انا ابن فلان، ان هو لا، انا شخص مستقل بذاته. ما تخلوش حد يصنفكم. مش كلام الناس هو اللي بيعمل هويتك او بيعمل شخصيتك، انت اللي بتعملها. اختياراتك وافعالك هم اللي بيعملوها. شكرا.